سلام، إذا كنت لا تفهم اللهجة المغربية بإمكانك أن تضغط على زر الترجمة وتختار اللغة العربية. اليوم غادي نصايبو بسكوي. غادي نحتاجو الزبدة نصف كوب، بيضة، سكر نصف كوب، كوب ونصف دقيق، نصف كوب شوكولاتة، ملعقة صغيرة فانيليا، نصف ملعقة ملح، وملعقة صغيرة إلا ربع بيكربونات الصوديوم. في إناء غادي نديرو الزبدة والسكر. من الأحسن تكون الزبدة في حرارة المطبخ، أنا كانت عندي ماشي في حرارة المطبخ. كنضيفو لها السكر وكنطحنوها مزيان حتى كتولي كريمية. من الأحسن كنضيفو ليها بيضة ونطحنوها مزيان. كنزيدو الفاني والطحين، كنزيدو عليه الملحة وبيكربونات الصوديوم، كنخلطوهم مزيان. من الاحسن نغربلوهم، وكنضيفو على العجينة على جوج المرات. كنضيفو النصف وكنطربو بالطراب الكهربائي من الاحسن باش يتخلط مزيان، وكنزيدو النصف الثاني. كنزيدو الشوكولات وكنحاولوا ندخلوه في العجينة كلها. كناخدو قطعه صغيرة وكنديرو بها كويرات صغيرة. انا كيعجبني السمك ديالو يكون غليظ، اذا كنتو كتعجبكم السمك يكون رقيق فديروه بالسمك اللي كيعجبكم. كنديروه في الصينية اللي غتدخل الفرن، نديروهم متباعدين مع بعضياتهم، وندخلوه للمجمد لمدة 5 دقائق الى 10 دقائق. بعدها نديروه في الفرن. انا عندي فرن غازي، خدم مني 5 دقائق الى 8 دقائق، كنت مسخناه من قبل. المذاق ديالو كيجي زوين بزاف، كنصحكم تجربوه وتردوا عليا الخبر في التعاليق ديالكم. شكرا لكم بزاف، واذا عجبكم الفيديو ما تنسوش ديروا لايك، وشكرا.